غادي نقدموا لكم الكعك الوجدي، كعك عادي ماشي مخمر، معروف منطقة وجده. المقادير عندنا 6 البيضات، غادي نعبروه بكاس ديال العنبه، غادي نديرو 3 الكيسان ديال السكر، الزيت غادي نديرو 4 الكيسان ديال العنبه زيت وربع، 4 وربع ديال الزيت ديال الكاس ديال العنبه، الخمارات الحلوة عندنا 6 الباكيات، جنجلان عندنا 2 كيسان ديال العنبه، كنحمصوه وكنحيدو منه 2 معلقات كبار ما مطحونش والاخر كنطحنوه، اللي باقي تنطحنوه. هنا عندنا الزرايع، حبه حلاوة والنافع والبسباس، كنديرو نص كاس ديال العنبه كنطحنوه.